آخر الإخبار لريال مدريد. لا تنسى الاشتراك في القناة ليصلك كل جديد. تطورات تعاقد ريال مدريد مع إمريك لابورت. كشفت تقارير صحفية عن تطورات جديدة بشأن تعاقد نادي ريال مدريد مع إمريك لابورت من صفوف النصر خلال فترة الانتقالات الصيفية الحالية. التقارير أكدت أن نادي ريال مدريد يستهدف التعاقد مع مدافع النصر لابورت في حال فسخ عقده، واللاعب يحاول إقناع النادي السعودي على إنهاء العقد بالتراضي. رسالة رودريغو للإعلام الإسباني بسبب مبابي. عادت نغمة رودريغو من جديد والشك في مشاركته كأساسي مع الريال بوجود مبابي، وذلك في مواجهة أتلانتا بأولى بطولات الفريق في الموسم الجديد. رودريغو بتصريح من أنشيلوتي سيكون له مكان في تشكيلة الريال حتى مع وجود الفرنسي لأن الموسم طويل والمباريات كثيرة، لذا فالرسالة التي يوجهها لسان حال البرازيلي للصحافة الإسبانية أن تكف عن الحديث حول انتهاء دوره بسبب كيليان. ماركا: صدمة في ريال مدريد قبل الموسم الجديد. عنونت صحيفة ماركا الإسبانية صدمة في ريال مدريد، وذلك قبل أسبوع من انطلاق الموسم الجديد بسبب إصابة المدافع الواعد جون مارتينيز بالرباط الصليبي في التدريبات بعد منحه الفرصة وتألقه في جولة أمريكا. الصحيفة قالت أن ريال مدريد حاليا في حالة صدمة مع الظهور المذهل لخوان مارتينيز، وكانت الإصابة بمثابة ضربة قاسية للغاية، لأن الجهاز الفني بقيادة أنشيلوتي كان يأمل في الاعتماد عليه في ظل غياب آلابا ورحيل ناتش. أول ملامح تشكيلة ريال مدريد أمام أتالانتا في السوبر الأوروبي. كشفت صحيفة آس الإسبانية عن أول ملامح تشكيلة ريال مدريد لمواجهة أتالانتا في السوبر الأوروبي يوم 14 أغسطس المقبل. التقرير أكد أن كارلو أنشيلوتي يرغب في الاعتماد على خطة 4-3-3 ضد أتالانتا. وأشار التقرير إلى أن خط هجوم الريال في السوبر سيتكون من كيليان مبابي، فينيسيوس جونيور، ورودريغو جوس. كورتوا: أنشيلوتي أفضل مدرب في التاريخ. أثنى تيبو كورتوا حارس مرمى ريال مدريد على الإيطالي كارلو أنشيلوتي، وأشار إلى أنه أفضل مدرب في تاريخ كرة القدم. وحقق أنشيلوتي العديد من الألقاب الأوروبية والمحلية مع الفريق الملكي سواء في فترته الأولى أو في فترته الثانية الحالية. أنباء إيجابية في إصابة خوان مارتينيز. تعرض خوان مارتينيز لاعب الريال للإصابة بقطع في الرباط الصليبي أثناء تدريبات اليوم، وسيخضع اللاعب لعملية جراحية في الأيام القادمة. وبحسب الصحفي غيرمو راي فإنه إلى جانب خطورة الإصابة هناك أخبار إيجابية بعد إجراء الفحوصات، حيث لم يتأثر الغضروف المفصلي والأربطة الجانبية لخوان. مارتينيز يبلغ من العمر 16 عاما فقط، ولكنه مقتنع بالفعل بأنه سوف يتعافى. أربيل يدعم خوان مارتينيز بعد إصابته. تعرض خوان مارتينيز لاعب الريال للإصابة بقطع في الرباط الصليبي أثناء تدريبات اليوم، وسيخضع صاحب 16 عاما لعملية جراحية في الأيام القادمة. وكتب المدرب ألفارو أربيل عبر حسابه الرسمي على انستغرام لدعمه لاعبه: كلما حدث لك جيدا وجميلا هذه الأيام وهو ما ينتظرك قريبا يا خوان. أنا متأكد من أنه سيكون بمثابة القوة والحافز للعودة بقوة. أنا تعلم أن لديك الكثير من الأشخاص الذين يحبونك، نحن نثق بك وسنكون إلى جانبك. دعنا نقاتل من أجل التعافي الآن. رامبو. تطورات انتقال راموس إلى دوري روش. كشفت تقارير صحفية عن تطورات جديدة بشأن انتقال سيرجيو راموس إلى دوري روش خلال فترة الانتقالات الصيفية الحالية. التقارير أكدت أن بعض الأندية السعودية بدأت المحادثات مع سيرجيو راموس من أجل التعاقد معه خلال فترة الانتقالات الصيفية الجارية. فمن سينجح في ضم اللاعب؟